إخوان، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير للجميع. هذا الشيء هذا طلع خرج بهذا الفيديو حتى امتلأت. هذا ال message موجه للتطواني اللي تطواني وكيقول تطواني بصح، فهمتي؟ وسمحوا لي اذا تعصبت وقلت شي هضره ماشي هذيك، غير اعتذر من البداية. دخلنا عليك بنور الله والنبي رسول الله. حنا من الدراري تطوان، انا خلق في تطوان في الستينات وعيش في السبعينات وعيشنا في الثمانينات في تطوان. هنا كانت تطوان في واحد عندها واحد الشكل، كانت تطوان واحد البلاد سبحان الله عندها واحد الكرامة وواحد العزة وفهمتي، وكيضربوا لها 1000 حساب في المغرب. حنا عشنا ديك الفترة وعشناها، فهمتي؟ الشباب ديالنا كان مع جابت سارينا، خدمت انا بحكم انا استريت في المغرب كامل من الثمانينات، وصلت حتى للصحراء، عرايش، كازا، قنيطره، وانا قنيطره كازا كذا وانت ماشي. يعني كانوا كيضربوا لنا 1000 حساب. تطواني واحد الاحترام وكذا وكذا، وكانت عندنا واحد الهيبة سبحان الله، فهمتي؟ واحد الهيبة كانت في التطواني. دابا دخلنا عليكم غير الله والنبي رسول الله. واش هاد المهازل؟ واش البلاد بقاو فيها غير الشمايت؟ دراري تطوان pour صافي مشاو مع داك الجيل اللي عشنا فيه حنا، صافي مشاو، بقاو غير القشور ديال البرنجات صافي. هادشي اللي كنشوف. نوبه اخرى الوداديين سوا انت السي طاحوا على والديكم بالترفيق وبقاو كيجمعوا على الحوانت، داو الكيكس، وانتوما غير الاشارة داو الكيكس كدا، الرجال الهراوات الدق ما بقاوش كما كانوا الرجال بصح. ولا دايما العز، دايما جايبين العز، ما كاينش اللي المضخم يجي تطوان ياكل كياكل هرماك. دابا كنا وبصح، دابا ها هو عاود واحد الشير دينا ماشيين من الرابا ولا كدا سميت الجيش كدا، تعداو على الراجل ذو الاحتياجات الخاصة، كرازاواه الحيحه كيحيحوا في تطوان. وفين نتوما؟ فين الدراري تطوان؟ والناس واش الشمايت والسلعه ديال التشينا وطلعت لنا الدم اصاحبي، اقسم بالله. وهذا باش غنقول لكم انا ملي كنسمع ايضا ما بقيتش تطوان، فهمتي؟ بحكم انا دابا في طنجه، العازم طنجه، اقسم بالله طنجه والعاز عاشرتهم الرجال بصح، اقسم فيهم النفس. داكشي اللي كنت كنشوفو في التطوانيين وكذا كذا، دابا طنجه ديما هايلة، حيت انا كنت في الثمانينات طنجه ديما فيها بنادم العاز وباقي هايداك، واخا تخلطت ومجلطه والله العظيم تخلطات بالبراني بزاف وكبيره، هي عندنا جوج من تطوان كاع، فهمتي؟ ولكن فيها الدراري بقاو صابرين في ديك، فهمتي؟ فيهم النفس، فهمتي؟ ما هضرش شي كامبو شي اخر ويلعب لك في وسط بلادك، بدا يتعدى لك على البنات وعلى الناس اللي داخله ويحقرك وكذا في وسط بلادك. هادي اصاحبي راه صعيب نقول لكم، سمحوا لي انا ماشي الوجه ديال الهضرة، ولكن عصبتوني. اي والله كنعتذر، عصبتوني. ديما ما فيكمش الرجال صافي مشاو، صافي غير مشينا حنا الفئة ديالنا صافي ما بقاوش تما الرجال ولا اصحاب السراول تابعين البنات والتليفونات وكذا، اللي جا كيطرح في يماكم بالهراوه ويحيح لكم في وسط الديار ديالكم مع البيبان ديالكم نتوما. فهمت؟ سمحوا لي والله العظيم انا بعدا رسالة مزان تطوان pour انا خلقت تطوان، ولكن دابا صافي ما بقيتش تطواني. انا ملي كتجيبوا هاد الدل ما بقيتش كنتمي. حنا جبنا العزة صاحبي، ما نعاودلكش ستوريات اللي عملنا في المغرب، كانوا كيضربوا لنا 1000 حساب الشبيرات في بلادهم، كنا كيحترمونا، اقسم بالله كيضرب لك السلام في الثمانينات التسعينات كذا، وكيضربوا لنا السلام تاع تطواني. دابا التطواني رجع بحال الكميره خارجه اللي جا كيعط فيه البهدله. فين النفس؟ فين هما الرجال تطوان؟ فين؟ صافي مشيتو صافي دار هادي زعما غير سمحوا لي اقسم بالله. هذا ال message. وترجلوا ترجلوا ترجلوا اصاحبي، ترجلوا رجعوا السيمه ديالكم. تطوان كانت العز، واحد البلاد كانت فيها الرجال، فيها القيمة، النفس، كبايع، وسكن بنادم الشباير وكذا والعظمة وكذا. دابا والو، فرنسا مشى كلشي، بقاو غير القصور ديال البرجال. تحياتي العز طنجة. يلا.